الذي ينزل كل ليلة إلى السماء الدنيا ليسمع آنين التائبين ويجيب دعاء الداعين والمضطرين ويغفر لعباده المؤمنين. الله الذي ينزل كل ليلة إلى السماء الدنيا ليسمع آنين التائبين ويجيب دعاء الداعين والمضطرين ويغفر لعباده. إنه الله الذي ينزل كل ليلة إلى السماء الدنيا ليسمع آنين التائبين ويجيب دعاء الداعين والمضطرين ويغفر لعباده. إنه الله الذي ينزل كل ليلة إلى السماء الدنيا ليسمع آنين التائبين ويجيب دعاء الداعين والمضطرين ويغفر. إنه الله الذي ينزل كل ليلة إلى السماء الدنيا ليسمع آنين التائبين